شايفين الفطيرة شكلها ايه؟ ده بقى المشلتت على اصوله. تعالوا شوفوا التوريقة بتاعته شكلها ايه، وله كام طبقة واخدها. وبصوا الجمال، شايفين من جوه الورق رقيق جدا ازاي؟ روعة. ده طبعا بطريقة جديدة حلوة جدا جدا، هتعجبكم وسهلة جدا. ما فيهاش بقى ان انتوا تقعدوا تورقوا ورقة ورقة بالزيت والسمنة وتتقطع منكم وتعمل لكم مشاكل. لا، طريقتي دي هتعجبكم جدا جدا وسهلة جدا لأي حد مبتدئ، هيعرف يعملها على طول. يلا بينا نشوف الطريقة الجميلة دي معمولة ازاي، ونشوف التوريقة الحلوة دي طلعت ازاي. شايفين مبطبطة ازاي؟ شايفين بعد ما بترتاح بيحصل لها ايه؟ بتتفرد معايا بكل سهولة. يلا نشوف الجمال ده عاملينه ازاي. خليكم معايا لاخر الفيديو علشان مهم قوي ان انتوا تتابعوا ازاي بحطهم طبقة على طبقة، وازاي بيتظبطوا، وازاي بيستوي في الفرن، وبياخد وقت قد ايه عشان يطلع معاكم مظبوط. حطيت الدقيق طبعا. الفطير بالذات ما بيتحطلوش مقادير معينة. انا حطيت حوالي نص كيلو دقيق، معلقتين سكر او 3 معالق سكر، ومعلقة صغيرة ملح ممسوحة، وحطيت شوية بيكنج باودر. دي بقى التركية اللي من عندي اللي بتخليه مورق ولذيذ جدا. يلا بينا نشوف. انا بحط الميه حبه حبه، ما بحطش كميه ميه مره واحده، لان كل دقيق نوع معين من الدقيق بياخد كميه ميه معينه. فانا بفضل ازود الميه واحده واحده لحد ما احس ان العجينه اتعجنت كويس في ايدي وبقت ناعمه وطريه. بصوا انا بحط نقطه نقطه، ما بحطش كميه كبيره عشان ما ازودش دقيق تاني، واقعد اعجن فيها كده. طبعا الفطير بيحتاج عجن مش اقل من 10 دقايق، علشان لازم العجينة توصل لدرجة مطة معينة، بحيث ان انتوا تشدوها كده تحسوا انها بتمط في ايديكم، ولينة جدا عشان تتفرد معايا بسهولة. انا بفضل اعجن فيها بالشكل ده، وبعد كده باخدها على الرخامة واقعد ادعك فيها برضو كده كمية لت كويسة قوي لمدة 10 دقايق. اذا كان عندكم عجانه هتبقى احسن طبعا واحسن، لانها هتريحكم جدا وبدل ما تتعبوا ايديكم. انا حطيتها بعد كده في العجانه 10 دقايق، طلعت بتمط وطريه وحلوه جدا ولينه جدا في ايديا. شايفين الجمال؟ شايفين طريه ازاي؟ بصوا المطه بتاعتها بتمط، معنى كده ان هي ممكن تتفرد بسهوله في ايدي من غير ما تتقطع وانا بفردها. هسيبها طبعا على الرخامه ترتاح 10 دقايق او ربع ساعه، بعد كده ابتدي اشتغل فيها. الخطوة دي مهمة جدا، ان هي كل خطوة تسيبيها ترتاح 10 دقايق. هبتدي بقى اقطعها، اشوف انا عايزة اعملها كام طبقة. ممكن 7 طبقات، 8 طبقات، 10 طبقات، زي ما انت عايزة، بس ما تزوديش عن 8 9 طبقات عشان ما تبقاش تخينة قوي. انا طلعت برضو معايا تخينة شوية بس مستوية من جوه وزي الفل. باخد اول قطعة بفردها بالشكل ده بالدقيق. لو انا فردتها بزيت من فوق وتحت هبص الاقيها كل شويه تتقطع مني وتتبهدل، لكن الفرد بالدقيق بيخليها طالعه حلوه جدا ومرنه جدا ومظبوطه جدا في ايدك. شايفين؟ بفضل افرد فيها لحد ما تبقى رقيقه جدا، يعني اقل حاجه تقدري تفرديها بيها. هنشوف مع بعض هي هتكبر تبقى قد ايه، وتابعوني لاخر الفيديو عشان تشوفوا خطوه بخطوه، لان في خطوات كتير في الفيديو مهمه جدا. بتتفرد معايا بسهوله لان انا سبتها ارتاحت 10 دقايق. لو ما كانتش ارتاحت مش هتتفرد، كل لما هاجي افردها الاقيها لمت تاني وكشت تاني. تابعوا معايا عشان نشوف هتوصل للسمك بتاعها لحد فين. شايفين؟ شايفين رقيقه ازاي؟ كده السمك ده جميل جدا جدا. بمسحها بسمنه، انا حاطه سمنه بلدي على زيت على سمنه روابي، زي ما انتوا عايزين. اللي عايزين تعملوها بسمنه بلدي طبيعي ممكن، بس بلاش زبده لان الزبده بتنشفها شويه. انا رشيت رشة نشا خفيفة جدا جدا، لان النشا برضو بيخليها تورق اكتر. همسح كده كل خطوة بتنيها بدهنها، ورشة نشا خفيفة قوي، وما تكتروش برضو في النشا علشان ما تنشفش. واقلب كده تاني، واجي اول طبقة هشيلها على جنب في صينية مدهونة سمنة على زيت، واشيلها على جنب لحد ما اعمل بقية القطع. اكمل القطعة التانية واشوف برضو ان انا هفردها بنفس الطريقة الاولانية.
بتتفرد بسهولة، كل ما تقعد اكتر وترتاح اكتر تتفرد بسهولة اكتر. شايفين العجينة لينة ازاي وبتتفرد؟ افضل اقلب فيها كده وافردها كده، اتفردت خالص اهي. احط برضو طبقة سمنة على زيت اللي انا مجهزاها جنبي، تكون سايحة وباردة مش سخنة. كده وصلت للسمك اللي انا عايزاه. هدهنها كلها، ما اسيبش فيها حتة مش مدهونة عشان ما تعجنش في الفرن وتلزق في بعضها. كده تمام، بقت زي الفل. هجيب بقى القطعة اللي انا عملتها وحطيتها في الصينية، هجيبها احطها في النص. الاول هرش رشة نشا خفيفة، واجيب القطعة دي احطها في النص واقفل عليها كده بالشكل ده، مسحة سمنة ورشة نشا خفيفة برضو. رشة نشا خفيفة واقفل عليها بالشكل ده، واشيلها على جنب في الصينية برضو لحد ما اعمل الطبقة التالتة. وهكذا كل طبقة بعملها وادهنها سمنة واحط جواها المربع اللي انا عملته. خليكم معايا لاخر الفيديو عشان نشوف المربع ده الاخر هنعمل فيه ايه. دهنت السمنة على زيت، اجيب المربع احطه في النص واقفل عليه برضو بنفس الطريقة اللي فاتت. ما سيبش حتة مش مدهونة سمنة. اكمل واقفل على المربع برضو رشة نشا خفيفة واقفل عليه بالشكل ده، وادهن الجزء ده تاني زبدة على سمنة او سمنة على زيت، واطبق بنفس الطريقة اللي فاتت. ادهن تاني برضو واقفل عليها رشة نشا خفيفة واقفل عليها بنفس الطريقة الاولانية. واشيله على جنب واعمل الطبقة اللي بعدها لحد ما اخلص كل الطبقات، واللي بعدها كمان هعملها بنفس الطريقة. كده اتفردت ودهنتها سمنة، واحط المربع جواها واقفل عليها بنفس الطريقة اللي عملناها قبل كده. شايفين المربع كل ما تنيه تحس انه فيه هوا، يعني تحس ان هو مقبقب كده من النص وفيه هوا. شايفين انا عملت كام طبقة؟ ولسه في طبقة كمان اهي برضو بنفس الطريقة دي، هدهن واقفل عليها. ما شاء الله بقت طبقات كتير ورقيقة ولذيذة جدا جدا. هقفل بالطريقة دي وادي كمان طبقة. كده اعتقد دي اخر طبقة خلاص كده، لانها كده بقت سمينة قوي. هشيلها احطها في الصينية وامسحها كده بالسمنة واغطي عليها بكيس نايلون واسيبها ترتاح 10 دقايق. بعد 10 دقايق بحاول افردها بقى كده في ايدي بحيث تملأ الصينية. وادخلها الفرن بتقعد بالظبط 10 دقايق تحمر من تحت، ولو ما كانتش حمرت من فوق بجيد عليها الشواية 3 دقايق لحد ما تاخد اللون الذهبي الجميل. واول ما اطلعها في تركية كده بنعملها بتخليها جميلة جدا جدا. بحط عليها في طبق فيه شوية قشطة على معلقة سمنة بلدي وادوبهم كده مع بعض، وامسح وش الفطيرة بالقشطة على السمنة البلدي، واغطي عليها بكيس نايلون وقماشة واسيبها لحد ما تبرد خالص علشان تفضل طرية وما تنشفش.
وبعد ما تطرى ابتدي اقطعها. وشايفين بقى الجمال والحلاوة من تحت ومن فوق، ولونها من تحت زي لونها من فوق. نقصها كده مع بعض ونشوف كام راقة فيها. ما شاء الله طلعت رقات كتير ومشلتتة واروع من فطير الفلاحين المشلتت. والف هنا عليكم. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتعملوا لايك وشير وكومنت عشان اعرف ان اكلاتي وحلوياتي عجبتكم، ويا رب تتهنوا بيها. الف هنا عليكم.